بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. الحمد لله الذي نصر عبده وأعز جنده وصدق وعده وهزم الأحزاب وحده. ربنا في كتابه العزيز قال: يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. المؤمنون بيفرحوا بنصر الله. الليلة يوم 28/9/2024، أي زول ما فرحان لانتصارات الجيش ومتضايق منها أنت منافق ولا كلمة. قال: ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا. انت التقدم اللي بتشوفه بسيط ده، الناس ماشيين مسكوا المقرن، عمارة كده عمارة كده، خاشين الكدر وماشيين كده. الموطئ اللي بيغيظ الكفار ده انت مضايقك، انت منافق، معلوم النفاق. الكلام ده ما داير لاي اثنين ثلاثة. ونحن جند الله، جند الوطن، والله الوطن، ولا اله الا الله، والله اكبر، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، وحسبنا الله ونعم الوكيل. يومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. الحمد لله الذي أذهب غيظ قلوبنا. الحمد لله، ربنا شفانا من المتمردين ديل، شفانا فيهم وأرانا فيهم هوان وذلتهم ومن وراءهم وكل من معهم. الحمد لله ولا إله إلا الله.